بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عاملين ايه حبايبي؟ يلا كده نسمي الله ونصلي على الرسول ونبدأ الفيديو الجميل ده مع بعض النهاردة. وهو ان احنا النهاردة بقى ايه؟ عملنا سمنة بلدي في بيتنا بكل سهولة ونضيفة وجميلة، ولا فيها عفراية ولا فيها حاجة وحشة تقرفك ولا اي حاجة، وسهلة خالص وبسيطة جدا، ومش هتكلفك حاجة. من القشطة بتاعت اللبن بتاعك اللي انتي هتجيبيه هتعملي احلى واجمل سمنه بلدي جاموسي فلاحي في بيتك. حتى لو انت في البندر وما عندكيش الحاجات ديت وبتشتريها من بره، مش هتحتاجي تشتريها تاني من بره. يلا بينا نشوف عملنا الجمال والحلاوه ديت، والطريقه سهله خالص، والسمنه قدامكم اهي ونضيفه وحلوه جدا. وباذن الله الطريقه هتعتمديها وهتعمليها معايا على طول. لو اول مره تشوفي قناتي يا ريت تشرفيني كده وتنوريني، وتحطي لي اللايك وتحطي لي اشتراك وتكتبي لي كومنت جميل زيك كده، وتقولي لي بتشاهديني من اي بلد. يلا بينا يلا بينا. اول حاجه انا جبت بقى كميه من اللبن. طبعا عشان اطلع معاكم كيلو السمنه الجميل ده انا عملت كتير، يعني جبت لبن كويس كتير، مش حاجه بسيطه. يعني كل ما بجيب لبن وقريبه زي ما انتوا شايفين كده اخد القشطه بتاعته الجميله دي. طبعا انا عملت بايديا غسلها ونضيفه، بس عشان اتحكم في القشطه واشيلها كلها، مفيش حاجه تنزل من المعلقه وبتروح في اللبن الرايب. فانت ما بتلمها زي ما انا لميتها كده وبتشيلها بايدك، مفيش حاجه ايه بتضيع منك على اللبن. كده خلاص جبت بقى ايه؟ كميه من اللبن كويسه. بقيت اجيب اللبن لو هنشربه احطه في التلاجة واسيبه يعمل قشطة، وبعدين اخد القشطة ونعمل ايه؟ اللبن نشربه او ندست بيه، نعمل رز معمر. والم القشطة كلها، كل ما اجيب احطها في طبق زي ما انتوا شايفين كده، واغلفها بكيسة واحطها في الفريزر على ما عملت الكمية الجميلة اللي قدامكم ديت، عشان نعمل كيلو السمنة الجاموسي اللي انتوا شفتوه في اول الفيديو ده. طريقة سهلة خالص وبتطلع معاكي بكل سهولة. طبعا زي ما انتوا عارفين انا نزلت معاكم الجبنة القريش قبل كده من القشطة بقى، اللي انا لمها دي اللي انا طبعا حوشتها في كل طبق عبيت القشطه بتاعه الجبنه القريش اللي انا كنت بعملها معاكم، واخد الجبنه ناكل منها جبنه قريش نظيفه، واعمل ايه واحط في المش بتاعنا علشان تبقى جبنه فلاحي. والقشطه كنت ايه بناكل منها برضو، يعني مش بان انا بحرم منها اولادي، باخد منها اكل واشيل الباقي زي ما انتوا شايفين كده احطه في الفريزر. اوعي تسيبيه على رف التلاجة، هيمرر منك وهيعفن، لان هيقعد معاكي وقت طويل على ما تجمعي الكميه دي. على الاقل حاجه اسبوعين، لو هتجيبي يوم ويوم او كل يومين اقل حاجه اسبوعين. فانت لازم تشيليه زي ما انا شلته كده وتعينيه في الفريزر. ولما تيجي تطلعيه هتطلعيه زي كده قبلها بنص ساعه يفك ويبقى معاكي كده بقى. ويلا بينا، كان فيه قشطه فكت وقشطه لسه جامده معانا، هنكسرها مع بعض دلوقتي ونشوفها. اول حاجه جبنا صينيه بقى نضيفه كده، اي صينيه بقى بلاستيك المونيا، يعني يفضل برضو ان انت تعمليها في البلاستيك. انا عملتها في الصينيه الالمونيا وطلعت معانا جميله وكل حاجه. بس انا بقى ايه، نسيت احطها في حله بلاستيك او في بوله بلاستيك تكون واسعه شويه كده عشان تاخد الكميه ديت، لان الصينيه بتاعتي برضو كان حرفها ايه ضيق شويه صغير كده. بقى القشطة كان فيها فك وفيها لسه ايه مفكش من الفريزر، لان انا استعجلت عليها. هنكسرها مع بعض كده وهناخدها بقى ايه، نربها كده كأنك بترب كده، هتعملي بسكوت، هتعملي بها كحك، هتعملي حاجة. بتاخديها بقى ايه تربها كده بعد ما تفك 10 دقايق بتطلع معاكي معلش بقى انا واخدة برد. بتطلع معاكي بكل سهولة، تطلع معاكي جميلة وما بتاخدش وقت ولا تكلفة ولا اي حاجة. هتوفر عليكي كتير وتبقى جميلة زي ما انتوا شايفين. بدأت اهيا ان هي تفك بقى وتاخد معاكي بقى ايه شكل السمنة الجميل. هم 10 دقايق بالكتير لما تكون اللبن القشطة فكة معاكي، هتطلع معاكي سهلة خالص. كل ما تربي القشطة تلاقيها بتبدأ بقى ايه تتحول لسمنة بلدي، وتلم معاكي وتمسك وتسرد بقى ايه الخض بتاعها اللي هتشوفيه دلوقتي. اعملي الطريقة ومش هتندمي عليها مع عمو علي. ولو مش حابة تريبي اللبن، لو مش بتاكليه رايب او بتعمليه جبنة،
اعملي اللبن حطيه في التلاجة، احنا دلوقتي في الحر هيغيب معاكي شوية، حطيه في التلاجة يعمل وش قشطة حلوة كده تخينة لمدة يومين، وشيلي القشطة عنها في الفريزر وخدي اللبن استفادي بيه اشربيه، اعملي بيه رز معمر، اعملي زي ما يعجبك، حابة تعمليه جبنة زي ما انا عملت، او تاكليه لبن، او تعملي بيه قرص او كوماج او اي حاجة استفادي بيه. كده اهي بدأت السمنة تخش في مرحلة بقى ايه، القشطة تخش في مرحلة السمنة، كل ما هتربي شوية هتلاقيها تبدأ تتماسك معاكي وتبدأ تخش في ايه، في مرحلة السمنة بقى، تبدأ تجمد وتلم على بعضها. وبعد ما كانت قشطة سايلة إيه بت يعني بتخلي ايديكي قشطة، هتبدأ بقى ان هي ايه تبقى سمنة. جربي الطريقة انا بوريها لك اهيت بدأت تتماسك وهتبقى جميلة معاكي وتطلع نضيفة وحلوة جدا. كده انا جبت ب200 جنيه لبن على مراحل، عمل لي كيلو السمنة الجاموسي ده، وعمل لي 4 كيلو جبنة قريش غير مكاننا منهم لبن، وغير مكاننا منهم قشطة، كنت باخد قشطة على اللبن، وبرضو عملت منهم ايه كنت باخد الجبنة القريش اكل منها عدبة كده من غير ملح، والباقي اللي يفيد عليا احطه في البلاص في المش. بدأت السمنة تاخد معاكي اهيت المرحلة بقى بتاعت السمنة، بدأت تسرد الخد بتاعها وتسيب من ايدي بقى، لان كانت الاول خليه ايدي كلها قشطه، هتبدا بقى ايه تلمي بقى الصينيه وحراف الصينيه كده وتطلع معاكي سمنه بلدي جاموسي صافي، لا دبانه واقعه فيها ولا عفريه واقعه فيها ولا اي حاجه من اللي بتجيبها من بره تقرفي منها. في ناس بتجيب كيلو السمنه ده ب250 وب300 ويلاقوا فيها اقل حاجه اي حاجه بسيطه يقرفوا منها وما يرضوش ياكلوها ويرموها. اعمليها عندك في بيتك ومش هتندمي، جربي الطريقة معايا وبإذن الله احنا مع بعض، وكل ما نعمل حاجة جديدة مع بعض هعملها وانزلها معاكم بإذن الله. كده خلاص كانت السمنة طلعت معانا 10 دقايق بالكتير، هتلاقيها طالعة معاكي بالجمال والحلاوة ده. والخض اوعي ترميه، شيليه اعملي بيه رقاق، اعملي بيه كوماج، اعملي بيه قرص، طالع من السمنة البلدي ويخلي لك الايه الحاجة سمنة بلدي صافية. يا رب الفيديو يعجبكم واشوفكم فيديو جديد، باي باي.